السلام عليكم. أهلا بكم مع الدكتور سيف. أتمنى أن يكون الجميع بخير. موضوعنا في هذا الفيديو في غاية الأهمية للتقدم بالعمر. سر غذائي بسيط لحماية القلب مع التقدم في العمر. هل لاحظت أن بعض الأشخاص يتقدمون في العمر ولكن قلوبهم تبقى أقوى من غيرهم؟ هذا الفيديو مهم لك، وخاصة إذا تجاوزت 40، لأننا سنتحدث عن شيء بسيط قد تفعله يومياً، ولكنه يصنع فرقاً حقيقياً. فهناك شيء يبدأ بالتغير داخلك، لكنك لا تلاحظه في البداية. ليس ألماً واضحاً ولا عرضاً يجبرك على التوقف، فقط إحساس خفيف، كأن طاقتك لم تعد كما كانت. تصعد الدرج فتشعر أن أنفاسك أقصر قليلاً، تمشي نفس المسافة ولكنك تتعب أسرع. الغريب أنك تكمل يومك بشكل طبيعي، تضحك، تعمل، تتحرك، وكأن كل شيء بخير. لكن في الداخل هناك جهد إضافي يبذل بصمت، فالقلب لا يتحدث بصوت عال، بل يرسل إشارات صغيرة جدا، ومع الوقت تتراكم دون أن نشعر. ولهذا من المهم أن تعرف أن ما سأذكره في هذا الفيديو معلومات متسلسلة ومبنية علمياً، وفهمها الكامل يحتاج متابعة للنهاية. لذلك مشاهدة جزء فقط قد يعطيك فهماً ناقصاً أو غير دقيق. والسؤال هنا ليس هل لديك مشكلة، السؤال الحقيقي: هل بدأت هذه التغييرات بالفعل دون أن تنتبه؟ ما الذي يحدث فعلياً؟ في الداخل هناك شيء لا يرى، لكنه يتغير تدريجياً. الشرايين، وهي الأوعية التي تنقل الدم من القلب إلى باقي الجسم، تكون في شبابها مرنة، تتمدد وتنقبض بسهولة مع كل نبضة. لكن مع مرور الوقت هذه المرونة تبدأ بالانخفاض، حيث تصبح الشرايين أكثر صلابة قليلاً، ليس بشكل مفاجئ، بل خطوة صغيرة بعد أخرى. وفي نفس الوقت قد تتجمع داخلها طبقات دقيقة من الدهون، وهي مواد دهنية يحملها الدم مثل الكوليسترول، وتلتصق بجدار الشريان من الداخل. هذا التراكم لا يغلق الطريق بالكامل، لكنه يضيق المساحة تدريجياً، والنتيجة: الدم لا يتدفق بنفس السلاسة التي كان عليها، وكأن الطريق أصبح أضيق والحركة فيه أبطأ. وهنا يبدأ القلب في التعويض، فيضخ الدم بقوة أكبر وبجهد أعلى ليحافظ على نفس الإمداد لبقية الجسم. لكن هذا الجهد الإضافي يحدث بصمت، دون إشارات واضحة في البداية. وهنا تحديداً تظهر نقطة مهمة: فإذا كان هذا ما يحدث في الخفاء، فهل يمكن لشيء بسيط في نمط حياتك أن يخفف هذا الضغط دون أن تشعر؟ وهنا يظهر السر الغذائي. ففي وسط هذا التعقيد داخل الجسم يظهر شيء بسيط جدا، لكنه مختلف. ليس دواء ولا إجراء معقدا. هناك نوع من الدهون يعرف بالدهون الصحية، وهي دهون يحتاجها الجسم فعلا، بخلاف ما يظنه الكثير أن كل الدهون ضارة. هذه الدهون تعمل بطريقة هادئة، تخفف ما يسمى الالتهاب، وهو حالة تهيج داخلية في الأوعية الدموية تجعلها أكثر عرضة للتضرر. كما تساعد الشرايين على الحفاظ على مرونتها، فلا تصبح قاسية بسهولة مع الوقت. بمعنى أبسط، هي لا تصلح المشكلة بشكل مباشر، لكنها تهيئ البيئة داخل الجسم لتكون أكثر توازناً وأقل إجهاداً على القلب. الغريب أن هذه الدهون ليست نادرة أو صعبة الوصول، بل موجودة في أطعمة نراها يومياً، وربما نتجاهلها دون أن ندرك قيمتها الحقيقية. لا تقلق، سأخبرك من أين تحصل على هذه الدهون الصحية بعد قليل. لكن ماذا يقول العلم فعلاً عن تأثيرها على القلب؟ وهل هذا التأثير مجرد كلام شائع أم مدعوم بدراسات واضحة؟ ماذا تقول الدراسات؟ عندما ننظر إلى الأبحاث نجد أن الصورة أوضح مما نتوقع. في مجال طب القلب
تمت متابعة آلاف الأشخاص لسنوات طويلة، والنتيجة لم تكن مفاجئة للعلماء، لكنها قد تكون مفاجئة لك. فالأشخاص الذين يعتمدون على ما يعرف بالدهون الصحية في غذائهم اليومي كان لديهم خطر أقل للإصابة بأمراض القلب. وبشكل أبسط، داخل الدم هناك نوعان من الكوليسترول: الكوليسترول الضار LDL، وهو الذي قد يترسب داخل الشرايين، والكوليسترول الجيد HDL، وهو الذي يساعد على تنظيف هذه الترسبات. وقد وجدت الدراسات أن هذه الدهون تساهم في خفض الكوليسترول الضار ورفع الجيد، بمعنى أنها لا تعمل فقط على تقليل المشكلة، بل تساعد الجسم أيضاً على التعامل معها بذكاء. وهنا يصبح التأثير أعمق مما يبدو، لأننا لا نتحدث عن نتيجة سريعة، بل عن تغيير تدريجي في بيئة الجسم نفسها. ولكن كيف ينعكس هذا التغيير على إحساسك اليومي وصحة قلبك على المدى القريب؟ فوائد هذا السر: عندما يتغير ما يحدث في الداخل، تبدأ النتائج بالظهور في الخارج، ولكن بهدوء، ليس بشكل مفاجئ، بل كتحسن تدريجي يصعب ملاحظته في البداية. أول ما يتأثر هو مرونة الشرايين، فعندما تصبح الشرايين أكثر ليونة، أي قادرة على التمدد والانقباض بسهولة، يصبح مرور الدم أكثر سلاسة دون مقاومة عالية. وهنا يحدث شيء مهم: القلب لا يحتاج أن يضغط بقوة زائدة في كل نبضة، فيقل الجهد عليه، وكأن الحمل أصبح أخف دون أن تشعر مباشرة. وفي نفس الوقت تتحسن ما يعرف بالدورة الدموية، وهي حركة الدم في الجسم لإيصال الأكسجين والغذاء للخلايا. وعندما تتحسن هذه العملية، يصل الأكسجين بشكل أفضل، فتشعر بطاقة أعلى ونشاط أكثر خلال يومك. لكن هذا التحسن لا يأتي من مرة واحدة، بل من تكرار بسيط ومستمر لنفس العادة. وهنا يبدأ السؤال العملي: كيف يمكن إدخال هذا السر في يومك بشكل سهل دون تعقيد أو مبالغة؟ طريقة الاستخدام. الفكرة هنا ليست في التعقيد، بل في البساطة التي تستمر. فليس المطلوب تغيير كل نظامك الغذائي، بل إضافة صغيرة ولكن بانتظام. يمكنك إدخال هذه الدهون من خلال أطعمة نعرفها جميعاً: زيت الزيتون، وهو الزيت الطبيعي المستخرج من الزيتون، والمكسرات مثل اللوز والجوز، وهي حبوب غنية بالدهون المفيدة، وكذلك الأفوكادو، وهذه الفاكهة تحتوي على دهون تدعم توازن الجسم. لكن النقطة الأهم ليست ماذا تأكل، بل كيف تأكله. فالاعتدال هنا هو الأساس، لأن هذه الدهون رغم فائدتها إلا أنها غنية بالسعرات، أي بالطاقة التي يحصل عليها الجسم من الطعام. بمعنى أبسط، القليل المنتظم يومياً أفضل بكثير من كمية كبيرة تؤخذ بشكل مفاجئ. هذا الأسلوب الهادئ يعطي الجسم فرصة للاستفادة دون ضغط أو زيادة غير مرغوبة. لكن هل يعتمد التأثير على هذا السر وحده، أم أن هناك تفاصيل أخرى قد تضاعف فائدته دون أن ننتبه؟ ما الذي يعزز فعالية هذا السر؟ الأمر لا يتوقف على ما تضيفه، بل على ما يحيط به. نفس العنصر قد يعطي نتيجة مختلفة حسب البيئة التي يكون فيها داخل يومك. فعندما تضاف هذه الدهون إلى خضروات طازجة مثل الورقيات، فأنت لا تأكل فقط طعاماً صحياً، بل تساعد جسمك على امتصاص فيتامينات مهمة مثل A و D و E و K، وهي عناصر تدعم جدار الشرايين وتحافظ على توازنها. وعندما تجتمع مع ما يعرف بأوميغا 3، وهي دهون مفيدة موجودة في بعض الأسماك والسردين، يعمل الاثنان معاً على تهدئة الالتهاب داخل الجسم، وهو التهيج الداخلي الذي يضعف الأوعية مع الوقت. لكن الصورة لا تكتمل دون حركة. حتى نشاط بسيط يومي كالمشي يساعد الجسم على استخدام هذه الدهون بشكل أفضل، ويحسن تدفق الدم. وفي المقابل، إذا كان النظام مليئاً بالسكريات أو الدهون المصنعة، فقد يضعف هذا التأثير،
مهما كان العنصر جيداً. وهنا يتضح شيء مهم، فالنتيجة لا تأتي من مكون واحد، بل من انسجام تفاصيل صغيرة تعمل معاً. لكن ماذا لو خرج هذا التوازن عن حده؟ هل يمكن أن تتحول الفائدة إلى نتيجة عكسية؟ هل له أضرار؟ رغم أن الصورة تبدو إيجابية، إلا أن أي شيء إذا خرج عن توازنه قد يعطي نتيجة عكسية. فحتى الأمور المفيدة لها حدود. هذه الدهون رغم فائدتها تعتبر مصدراً عالياً للسعرات، أي أنها تعطي الجسم طاقة كبيرة في كمية صغيرة، وعند الإفراط قد تتراكم هذه الطاقة على شكل زيادة في الوزن دون أن تنتبه. وهنا يظهر جانب آخر مهم، ليس كل جسم يتعامل مع هذه الدهون بنفس الطريقة. فبعض الحالات الصحية مثل اضطرابات الدهون في الدم أو أمراض معينة قد تحتاج تقييماً خاصاً قبل تعديل النظام الغذائي. لذلك الفكرة ليست أن تضيف هذا السر بشكل عشوائي، بل أن تستخدمه بوعي وبما يناسب حالتك أنت تحديداً. وهنا نصل لنقطة هادئة ولكن مهمة. إذا جمعت كل ما سبق، ما الصورة الكاملة التي يجب أن تخرج بها؟ وفي النهاية، الصورة ليست في مكون واحد كما تبدو. فصحة قلبك لا تعتمد فقط على دواء، ولا حتى على عنصر غذائي واحد مهما كان مفيداً. الحقيقة الأعمق أن التأثير يأتي من التفاصيل الصغيرة عندما تعمل معاً. طعام بسيط، حركة يومية، وتقليل ما يرهق الجسم. هذه أشياء تبدو عادية، لكنها عندما تجتمع تصنع بيئة مختلفة داخل جسمك. وهنا يصبح هذا السر جزءاً من منظومة، ليس بطلاً وحيداً، بل عنصراً يعمل بهدوء داخل نظام متوازن. قد لا ترى النتيجة فوراً، لكن مع الوقت هذا التراكم الهادئ يتحول إلى فرق حقيقي في طاقتك وفي كفاءة قلبك. فهل أسلوب حياتك اليومي يعمل كفريق واحد لحماية قلبك، أم أن كل جزء يسير في اتجاه مختلف؟ وإذا وصلت إلى هنا، فغالباً أنك بدأت تنظر لصحتك بطريقة مختلفة، ليس فقط كشيء نعالجه عند المشكلة، بل كشيء نحافظ عليه قبل أن يتعب. اهتمامك بهذه التفاصيل الصغيرة هو بحد ذاته خطوة لا يقوم بها الكثير، خطوة هادئة لكنها تصنع فرقاً مع الوقت. وأريد أن أعرف منك، هل تفكر فعلاً في نوعية الدهون التي تتناولها يومياً، أم أن هذا جانب لم تنتبه له من قبل؟ اكتب لي في التعليقات، لأن إجابتك قد تفتح باباً لفهم أعمق لك ولغيرك أيضاً. ولا تنسى الاشتراك في القناة ومشاركة هذا الفيديو مع شخص قد يحتاج هذه المعلومة دون أن يدرك ذلك. تنويه طبي: هذا المحتوى للتوعية فقط، وليس بديلاً عن استشارة الطبيب المختص. وأي تغيير في نظامك الغذائي يجب أن يكون مناسباً لحالتك الصحية الفردية. وحتى ألقاكم بالفيديو القادم، إلى اللقاء، ودمتم في رعاية الله.